Assalamu alaikum. في بقيت ليسي أو كنكملوا ليسي تاع بيجو بارتنير في الفيرسيون 750 كيلو بطبيعة الأمر 3,3 متر كوب. هنا باش نحكيو على quelques détails au niveau confort, motorisation, كيفاش il répond, est-ce que 75 شهور ودين كافيين ولا لا. دونك هنا بالنسبة للسسبونسيون نحسوا اللي بالحق النوفو شاسي بما فيهم لا بلاتفورم EMP2 اللي نلقاو على 308 و 3008 ولي رياليزاسيون الاخرين تاع بيجو كلهم بالحق عطاتو لو كونفور اللازم الكلو. بعد بالنسبة للكومبورتمون روتيي بالطبيعة هنا هوني عندنا tout ce qui est ESP, tout ce qui est ABS, les 4 freins à disque. Donc toute la panoplie نتاع la sécurité active وانت تسوق تحس اللي متمان بالشارج نتاعك ولا بلا شارج. من بعد بالنسبه لي تران رولون باش نكملوا نحكيو على بقيه الشاسي، خاطر الشاسي هو بلاتفورم بلوس لي تران رولون القدام والتالي. القدام تحسن كبير برشا au niveau de la direction، ولات عندي هنا ديريكسيون لي بلو بريسيز. من بعد دونك هذا باش يساعدني في اني كي نمشي للكياس ونمشي لبعيد ولا في وسط البلاد au niveau du comportement نتاع ديريكسيون باش تكون حاجه اللي هي سيكوريزي. بالنسبه توا للتران قبل على خاطر كانوا ثم برشا دي روتور سورتو في البروميير جينيراسيون وفي كل ما هو شارج كنا نراو لي تران رولون تيلانين معناها بعد مده ياما يصير لهم كيما الديستورسيون. دونك هنا المره في الدوزيام جينيراسيون حسنوا التران اريير وزادوا توا قواو ils ont renforcé au niveau نتاع لا بار جلوبال اللي هي سون بار فيكس جلوبال معاها ديزامورتيسور معاها امورتيسور ومعاها زاده دي روسور ابودان. لا بوزيسيون نتاعهم انكليني شويه لواش باش كي انت تنزل بالشارج هنا رغم اللي 650 ولا حتى في الألف اوتوماتيكمون باش تلقى روحك اللي انت عملت ريبارتيسيون او نيفو اوبليك معناها ماهيش فيرتيكال، وهذا اللي باش يخليها ا لون تيرم تكون عندها ان كومبورتمون اللي هو يقعد لاباس به. من بعد في لي زونتروتيان المهم برشا انه في 50,000 كيلومتر يلزمك تشوف او نيفو دي رولمون ثبت، سورتو اذا كان تهز في الشارج بالحق معناها برشا شارج يلزم نثبتوا كل ما هو لي رولمون. دونك فك لونتروتيان هذاك نحكي في 50,000 كيلومتر. الحقيقه ما ننصحوش بالسورشارج خاطر سا سيغ غيان انك سورشارجي الكهرباء وهي مش معموله للحكايه هذيا بالحق معناها باش تضرها اكثر منه باش معناها تستنفع. وهذاك بعديك نعرفوا احنا اللي نخدموا بالكهرباء دونك ما نجمش بعديك نقعد انا بلاش كهرباء يوتيليتير نتاعي دونك النهار بحسابه. دونك هنا ماذا بينا يكون عندنا لونتروتيان نتاعنا بكدا. صحيح لا سوليسيون يقول القائل هاو ثم ماركات اخرين كيما في الفيات دوبلو اللي مستعملين دي باغ اللي هما يعاونوا اللي هما يعوضوا لي لام لي غوسور لام في بقعه انه يكون عندك روسور، ولا تقول لي في كادي ثم الغوسور لام شخصيا معموله معناها لي سوليسيون هنا الحقيقه في لي تران رولون راهو يختلفوا. دونك هنا بيجو بالجينيراسيون اللي فاتت رات اللي الباره هذيا فيها الباغ تورسيون فيها لي سوريجيد بكله التالي عطا لو بون كومبرومي ما بينات الكونفور وما بينات لا ستابيليتي وما بينات الشارج. دونك الثلاثه هذوما ديجا جربوها الحكايه ils ont renforcé المره هذيا اكثر شويه وعطا توا نورمالمون احنا دوكا ماشيين راكم تراو في التصوير نتاع اللوطاني نتاع الكهرباء تاع التران اريير كيفاش تحسوا اللي هو غونفورسي بالحق. خليكم تشوفوا الموتوريزاسيون باش نحكيو على البويسونس.
بعد ما شفتوا الموتور، هنا كما قلت موتور 4 سيلندر 1.6 HDI اللي هو فيه 75 شوفو، اما فيه 230 نيوتن. هنا راهو بالنسبه للبروفيسيونيل المهم ماهوش لا بويسونس، خاطر لا بويسونس راهي معموله للجري. الكوبل هو المهم، علاش؟ خاطر باش يساعدك في الخروج. انت وقفت في بقعه شارجيت وهي في صاعده، دونك اوتوماتيكمون يلزم لا بوات اي لو موتور يكونوا متناسقين اون تيرم دو كوبل اون تيرم دو روندمون باش يعطيك معناها احسن ما ثم اون تيرم دو افيكاسيتي اي روندمون، وزاد ما يوليش يكونسومي. دونك احنا هنا او نيفو كونسوماسيون اوني في الاوردر كي نبداو هكا وسط بلاد تقريبا باش نكونوا ما بينات 6 و 6 ونص، بتاتر نجم نقول 5 ونص و 6 ونص، انا جو بريفير نقول ديما 6 ونص و 7 ونص بتاتر حتى. وكي نمشيو في الاوتوغوت بطبيعه الامر باش نتيحوا، سورتو اذا كان نحترموا سرعه قانونيه، راه غيان باش نجيو سورتو كربك تبدا مشرجه، ما عندها حتى معناها فايده انه نبداو نجريو، خاطر من بعديك الفريناج باش يتاثر. دونك خاطر كي تبدا شارج كبيره ونبداو نجريو راهو اوتوماتيكمون فا سوليسيتي اكثر الفريناج، دونك باش يسخن، دونك يولي بعد ما عادش افيكاس. دونك حكينا جلوبالمون على لو كومبورتمون، الحقيقه الداخلاني نتاعها باهي على الاخر، نشوفوا تو احنا بلام الدنيا شويه بالحق، معناها اون امبيونس تحسها كاين كرهبه موجهه للبروفيسيونيل بالكدا بالكدا اون تيرم ديكيبمون، حتى كانوا ما فيهش برشا ايكيبمون. عندنا ليسونسيال لا كليماتيزاسيون، بوست راديو جينيريك موج دوريجين، اما ديجا معناها نشريو حاجه في جينيريك باهيه، وعندنا لانسترومونتاسيون ظاهره على الاخر. هاو تويكا ديجا اوني ا اون كونسوماسيون كيما قلت لكم 6 ونص، دونك هاتو نصوروها بعد ونحط لكم بالحق معناها في وسط البلاد الور هكا محترمه باش نكونوا في الاوردر هذاك، ماناش باش نفوتوا 6 ونص في السونتر فيل. دونك نجموا بطبيعه الامر في الاوتوروت راهو نوصلوا حتى نمشي ل 4 ونص كونسوماسيون، معناها هذه حاجه باهيه على الاخر. دونك سيتي هذا جلوبالمون، حكينا على شاسي، حكينا على كونفور، حكينا على سيكوريتي. دونك فيها ايرباج واحد اي بطبيعه الامر، اما ليسونسيال انه لا بي اس موجود، لو اس بي موجود، لا اس ار موجود، لو كونترول دو تراكسيون، معناها توت لا بانوبلي اكتيف بالحق موجوده. في الباسيف اقل شوي. ثم حاجه يلزمنا نحكيو عليها زاده، اللي شفت قبيله اللي حكينا عليه، اللي ما ثماش وراء الكوندكتور والباساجي ماشي مسكره، خلي اللي ثم ان بروي دو بوردونمون اللي هو من التالي تسمع سورتو هوت فيتيس، يولي الحس ينجم يقلق اللي يسوق، سورتو كي يبدا شاد كياس تويتاو في وسط البلاد ما ثماش حس بوردونمون كبير، اما كي شد كياس طويل يولي الحس هذاك نتاع الفارغ التيلاني يقلق اللي يسوق. دونك هذه هي كانت اليوم ليسي نتاع كرفتنا على بيجو بارتنير. دونك ا تري بيانتو ان شاء الله، وعندكم بطبيعه توت لا بانوبلي نتاع ليوتيليتير الاخرين كلهم تلقاهم اون بلاي ليست. ميرسي اي ا تري بيانتو، باي باي.